على كيف كيفك. اطيب بطاطا كروكيت بالجبنه بطريقة كتير طيبة وكتير لذيذة. من 3 حبات بطاطا عملنا هدول، شوفوا ما احلاها. يا عيني يا عيني، شوفوا ما احلاها. شايفين كيف دايبه لحالها؟ منظر ولا احلى من هيك ولا ألذ. يا عين يا عين، شوفوا هيك. حطها هيك شوي بالكاتشب رغم ان هي سخنة. خطيرة لذيذة وكتير طيبة. ترى هي بلشت تطلع منها الجبنة، هيك صارت نظامية مثل العجين، وما بتفرط معنا هلا اثناء القلي. يا عين على الذهب، لك هيك شكلهم بشهي. طريقتها كتير بسيطة، أكلة فرنسية.